নারে হায়দারি হায়দারি লব্বাইক ইয়া হুসেন নারে তাকবীর নারে রিসালাত হুসেনিয়া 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 ইয়াজিদিয়া নারে হায়দারি السلام عليك يا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك وعلى جدك ذاتك السلام عليك وعلى الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم يا قريب الغرباء السلام عليكم أيها الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس السلام عليك يا ريح النفوس السلام عليك يا مغتسية والجبار في يوم الجزاء السلام عليك سلطان يا ربيع الأجم السلام عليك يا علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب يسر الزمان الأمان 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 السلام عليك يا شريف القرآن السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك إمام الإنس والجان السلام عليك إمام زماننا هذا جل الله تعالى فرجا وسأل الله مخرج وظهورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فاتحة